الحمد لله الذي ألهم صفوة عباده استنباط علم أحكامه واستخراج مقاصد شريعته، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح ما أشكل حتى يفهم. ربنا إنك تعلم ولا نعلم وأنت علام الغيوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أساتذتي وشيوخي وطلبتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه لمن دواعي الغبطة والسرور أن أشارك إخوتي أساتذة وشيوخا في هذه الندوة العلمية المباركة قصد إثراء مضامينها وترقية الدرس المقاصدي. من المقرر شرعا بل من المعلوم من الدين بالضرورة أن الشريعة الإسلامية صالحة لكل زمان ومكان، لذلك كان الأصل في أحكامها أن تكون من جنس الكليات والمعاني المشتملة على العلل والحكم الصالحة لأن يتخرج عليها ما لا يحصى كثرة من الفروع والجزئيات. فلم يكن من الحكمة أن يجري التفريع فيما يخضع لسنة التطور المضطردة ويتغير بحسب أحوال الأمم والشعوب وتتجدد فيه الظروف. ولذلك كان تجنب التفريع زمن النبوة مقصدا عظيما من مقاصد الشريعة، وقد كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكره المسائل وينهى عن كثرة السؤال فيما سكت عنه القرآن. وإنما كان التفريع زمن النبوة في أحكام العبادات لكونها مبنية على مقاصد قارة، فلا حرج في اضطراد العمل بها ولزومها للأمم والعصور إلا في أحوال طارئة تندرج ضمن أحكام الرخصة. وقد جرى التفريع أيضا في قسم من التشريع الأسري المبني على الجبلة الثابتة كالأبوة والبنوة والأمومة والأخوة، فما بني على الطار فهو طار. فقد فصل القرآن الكريم الأحكام الراجعة إليه. وأما القسم الذي لا ينضبط منه وتختلف فيه الأحوال والعصور فملحق بالأصل في تشريع المعاملات. ولا شك في أن نظام الحكم والسياسة تدبيرا وعملا من وادي هذا الضرب، ضرورة تطور أحوال الاجتماع السياسي وطروح حاجات تفتقر إلى لوائح وإجراءات ونظم بها يتحقق مقصد الشارع من العدل والأمن والاستقرار والرخاء. لذلك اكتفت فيه النصوص الشرعية بتقرير الكليات والأصول العامة كالشورى والعدل والمساواة والاعتدال والأمر بالمعروف والنهي عن المنكر والحرية، لتكون نبراسا يهتدي به ولي الأمر أو نائبه في جميع تصرفاته، ومعيارا يحتكم إليه في تقويم الواقع الموضوعي. يقول العلامة ابن عاشور في أصول النظام الاجتماعي في هذا المقام: إن العدل والمساواة والحرية وتغيير المنكر والنصح لأئمة المسلمين والشورى أصول أقامها الإسلام وزكاها. ومن ذلك يتضح أن حكومة الإسلام يجب أن تتحلى بتلك الأصول وتلازمها في جميع تصرفاتها لتكون نفوس الأمة مطمئنة بحكمتها. انتهى قوله.
ولا شك في أن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو أول من اعتبر هذه الأصول إبان النظر في مصالح المسلمين وتقدير شؤونهم، فقد كان يبعث الجيوش ويصرف أموال بيت المال في جهاتها وجمعها من محالها، ويقسم الغنائم ويولي القضاة ويعين الولاة. وما تجدر الإشارة إليه في هذا المقام أن تصرفه صلى الله عليه وسلم بوصف الإمامة منوط بما تدعو إليه الحاجة وتقتضيه المصلحة في ظرف مؤقت أو حال خاصة. لذلك قرر المحققون من علمائنا كشهاب الدين القرافي أن ما تصرف فيه الرسول صلى الله عليه وسلم بوصفه إماما لا يجوز لأحد أن يقدم عليه إلا بإذن الإمام، لأن سبب تصرفه فيه بوصف الإمامة دون التبليغ يقتضي ذلك. لذلك ذهب أبو حنيفة إلى أنه لا يجوز لأحد أن يجبي أرضا إلا أن يحيي أرضا إلا بإذن الإمام، حملا لقوله صلى الله عليه وسلم: من أحيا أرضا ميتة فهي له، على التصرف بالإمامة. وعد مالك قول النبي صلى الله عليه وسلم يوم حنين: من قتل قتيلا فله سلبه، تصرفا بالإمارة، فمنع من إعطاء السلب إلا بإذن الإمام. والتمييز بين أحوال الرسول صلى الله عليه وسلم التي يصدر عنها قول أو فعل حري بصون النظر الفقهي من التباس الأحكام المؤقتة بما يصلح لأن يكون تشريعا عاما دائما. ولا ريب في أن الجهل بذلك يحمل ذويه على اعتبار الضرب الأول أصلا للقياس عليه. لذلك قال ابن عاشور: وقد يغلط بعض العلماء في بعض تصرفات رسول الله صلى الله عليه وسلم فيعمد إلى القياس عليها قبل التثبت في سبب صدورها. انتهى قوله. وعليه فما صدر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من قول أو فعل بوصف الإمامة إنما هو من قبيل السياسة الشرعية المناسبة لأهل زمانه وبيئته. وقد كان الصحابة والخلفاء الراشدون ومن بعدهم من ولاة الأمور واعين بالفرق الجاري بين هذا الضرب وبين الأقوال والأفعال الصادرة عن حال التشريع. لذلك لم يروا حرجا في إحداث ولايات جديدة بعد عصر النبوة كالوزارة وولاية المظالم وولاية الشرطة وكتابة الدواوين، ولا في أن يتصرفوا في تدبير شؤون الأمة بما تقتضيه المصلحة، وإن كان ذلك مخالفا لما جرى به العمل زمن النبوة، وذلك كإنفاذ عمر للطلاق الثلاث، لأن الذي كان يجري زمن النبوة أن الطلاق الثلاثة كان لا ينفذ ولا يحسب إلا طلقة واحدة، ولكن لما استعجل الرجال فيما كان فيه أنات كما قال عمر بن الخطاب أمضاه عليهم، وكتضمين الصناع والتقاط الإبل. والأمثلة على ذلك لا تكاد تحصى كثرة أن المقام لا يسمح ببسطها. وعليه فالركن الشديد الذي يأوي إليه المسلمون في جميع العصور ويؤمرون باعتباره في سياستهم تدبيرا وتصرفا هو أصول الشريعة ومقاصدها العامة، ففيها من المرونة ما يدع لولي الأمر ونائبه في كل ولاية مجالا فسيحا للنظر والاجتهاد وتقدير الأحكام بحسب ما تقتضيه المصلحة. فإلزام ولي الأمر بالمبادئ الثابتة دون الجزئيات التي اقتضتها سياسة التشريع في زمن معين موجب لفوائد جمة أبرزها: أولها رفع الحرج والضيق عن المسلمين في جميع العصور، فإن إلزامهم بسياسة عصر معين نيط بمصلحة مؤقتة مناف للتيسير الذي يرمي إليه الإسلام في جميع أحكامه اضطرادا.
يقول ابن عاشور في سياق تبيين معنى صلوحية الشريعة لكل زمان: لا يجدر بحال أن يكون معنى صلوحية التشريع للبشر أن الناس يحملون على اتباع أحوال أمة خاصة مثل أحوال العرب في زمن التشريع، ولا على اتباع تفريعات الأحكام وجزئيات الأقضية المراعى فيها صلاح خاص لمن كان التشريع بين ظهرانيهم، سواء لائم ذلك أحوال بقية الأمم والعصور أم لم يلائم، فتكون صلوحيتها مشوبة بحرج ومخالفة ما لا يستطيع الناس الانقطاع عنه. الفائدة الثانية: إرخاء العنان للعقل السياسي للمجتهد في وضع النظم والإجراءات الملائمة لمقتضيات كل عصر. الفائدة الثالثة: فتح الباب للمسلمين من أجل الإفادة من التجارب السياسية عند غيرهم إذا كانت لا تعارض روح الشريعة ومقاصدها. فهناك جملة من القوانين المقتبسة من الغرب جارية على وفق مقاصد الشريعة، كقوانين المرور والطرقات والطيران والعمل والصحة، فهي جميعا منوطة بمقصد حفظ النفوس. وعليه فمشروعية النظم الاجتماعية والمالية والاقتصادية والعسكرية والإدارية والأمنية منوطة بالمقاصد الأساسية في التشريع الإسلامي، من حيث كونها كليات ومفاهيم ذهنية كبرى صالحة لأن يندرج تحتها ما لا يكاد يحصى من النظم والقوانين والإجراءات، استجابة لما تقتضيه الحاجات والمطالب المتعددة في ظل الظروف المتجددة. ولا ريب في أن تلك النظم والإجراءات تفقد مشروعيتها إذا أفضت إلى مآل مناقض. وكي نضمن سلامة المآل من مناقضة المقاصد، وجب أن يطلع بتقدير المصالح أهل الخبرة والتخصص العلمي الدقيق في كل مجال أو شأن من شؤون الدولة. فالدولة تحتاج إلى ذوي المهارات والكفايات العالية في صوغ النظم السياسية والدستورية والقضائية والاجتماعية والاقتصادية وغيرها من مرافق الدولة، بل يجب أن تقدم في كل ولاية وفي كل وظيفة من هو أرجح على غيره في الاتصاف بالصفات المشروطة، عملا بقاعدة الأصلح فالأصلح. لذا وجب على ولي الأمر أن يولي على كل عمل من أعمال المسلمين أصلح من يجده لذلك. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من ولي من أمر المسلمين شيئا فولى رجلا وهو يجد من هو أصلح للمسلمين منه فقد خان الله ورسوله. وقال عمر بن الخطاب: من ولي من أمر المسلمين شيئا فولى رجلا لمودة أو قرابة بينهما فقد خان الله ورسوله والمسلمين. وعليه أختم فأقول: إن التشريع السياسي كفيل بالوفاء بحاجات الناس ومطالبهم في جميع العصور، استنادا إلى روح التشريع وقواعده فيما لم يرد فيه نص. وسبيل ذلك الاجتهاد بالرأي من أهله بمعايير مرنة، والاستعانة بذوي الخبرة العلمية المتخصصة في الموضوع محل الاجتهاد والنظر. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.